انسان بيقول لك يعني حب شغلك، مش هتجد فيه صعوبات. انا بنزل من البيت الساعه 3:30 الفجر، يعني بتيجي عربيه العمال تاخدني الساعه 4 الفجر توصلني محرم بيه الساعه 5. ابدا اخد توزيعه شغلي وكده، بطلع بيفتحوا لنا الباب الساعه 6، بنبدا شغالين من 6 لحد الساعه 12. نحمد ربنا ونشكر فضله. هنا عندنا كعامل انتاج، بتشتغل بتلاقي، ما بتشتغلش ما بتلاقيش. والله هو الاحتياطات اللي انا باخدها بالنسبه اللي انا جايب معطر معايا من البيت. في قوات المسلحه واقفه في محطه مصر بتبيع ازاز اللي هي المعطر ديت المطهر ب 10 جنيه الازازه، انا جايب منها وبفضي في ازازه صغيره وبطهر المكان اللي انا قاعد فيه. اما بالنسبه للاحتكاك بالجمهور، هو النزول والطلوع بس مش اكتر. وانا ده طبعا داخل البيت بيبقى فيه المطهرات طبعا. عاملين احتياطاتنا بالنسبه للكورونا وكده وبس. هما بيقولوا اقعد في البيوت عشان خاطر الكورونا ما تزيدش وبتاع في البلد. انا ما ينفعش اقعد في البيت، لان انا شغال يوم بيومه. ما عادش بسلم على حد ولا بوس ولا احضان ولا الكلام ده كله. ما فيش قهاوي، ما عادش بطلع على قهاوي. بالنسبه للصلاه في الجامعه ما عادش بروح الجامعه اصلي. ما عادش بقعد مع اصحابي. ما بطلعش من البيت. بالنسبه للشغل للبيت مش اكتر من كده يعني. والله ما فيش شغلانه ثانيه اصلا. هو الثلاث حاجات المتاحين منهم انا حاجه بحب اشتغلها هي الفرن او اللي انا بعرف اشتغلها. فانا لو الفرن واقف ولا حاجه ما فيش شغلانه ثانيه اشتغلها، اقعد في البيت. بخش طبعا انا عندي مطهر في البيت، بطهر ايدي ووشي وهدومي. بخش البيت برضه اخش على الحمام اغسل ايدي بالصابونه ووشي عشان خاطر عندي ابن صغير وخاف على ابويا وامي برضه كبار في السن. يعني ايام العيد الاضحى والعيد الفطر الفرن شغال عادي، ما بنوقفوش احنا خالص، ما نأجزوش. شغالين دايما عشان خاطر ما ينفعش الشغلانه دي اصلا تقف. ربنا عدى الايام دي على خير. معظم المقاولين دلوقتي اخدوا اجازه ومش عايزين عمال، والواحد بيسعى. يعني انا بنزل مبقاش في شغل، بس بنزل من البيت او يعني بتمشى في الشوارع ان اي حد عارفني، او اي حد يعني احمد اهو قدامي هاتوه يشتغل معانا في شغل بتاع. وهو اي حد عايز اي حاجه بقى نطلع له رمله، نطلع له عفشه، نظافه. برضك بتجيلي حسنتي كده، ربنا بيبعت الحسنه يعني. على حسب الرزق يعني، ما بيجي ما فيش، مش زي الاول مستديم. ما فيش شغل كده. بروح عند فلان عندك شغل، ما عندوش برضك. هو ما فيش قهوه اقعد عليها دلوقتي، كل القهوه قافله. ما فيش قهوه، ما فيش مكان اقعد فيه. بخاف برضك اقعد في اي مكان، ممكن الفيروس يجي لي في اي وقت. فبحاول يعني بحط ده على مناخيري كده وانزل المناطق اللي انا عارفها يعني. في عندنا حنفيه في داخل البيت، بغسل ايديا فيها كويس وبشطف وشي فيها قبل ما اخش الشقه. قدمت في المنحه في اول مرحله، ما جاليش رساله. بعدها بيومين ثلاثه جت لي رساله. على يوم المرحله الثانيه جت لي رساله ان انا اروح اخد المنحه، ورحت اخدتها الحمد لله. هي حاجه يعني كويسه، بتسند. حاجه كويسه وبتسند، احسن من ما فيش خالص يعني. الحمد لله يعني، وهي بقى مستمره كمان لسه في شهرين كمان يعني.